السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. اليوم ان شاء الله البنات غادي نشارك معكم قناديره ديال بالسلسلة. راه البنات كنتو طلبتوني على شحال هذه، ولكن راه غير الوقت اللي ما جاتش باش نخدمها معكم. فوالله كنت موجده واحد التوب اخر وسلسلة اخرى باش نخدمها معكم، وبقات اليوم غدا اليوم غدا، راه باقا الان كتسمع فيكم وما تخيطتش. المهم هذه حيت جات المناسبة بان ديال مولاتي هاد البياسه وصافي، وقلتها دابا جا الوقت فين نخدمها معكم. ما تنسونيش بعدا من اللايك والاشتراك في القناة الا كنتي مازال ما مشتركينش، والتعاليق البنات اللي محفزه للقناة. نبداو على بركة الله. عندي هنا غنحيد السلسلة هنا في الجنب، وعندي هنا في الثوب عندي 2.5 في الثوب. غنحيد نقطع واحد 6 سنتيم، نقطعها من الثوب على عرض الثوب، نقطعها هي الاولى بحال هكا. ضروري بنات يعني الثوب ضروري كيكون دايز في الماء. هنا غادي نقطع واحد 6 سنتيم هي الاولى من جهة التقطاع، ماشي من الحاشية. الحاشية هي هذه اللي هنا اللي في هذا الجنب، يعني من جهة التقطاع غنقطع واحد 6 سنتيم. بلاتي نعطيكم العبار مضبوط. صافي البنات، يعني غنقطع العبار غندير 8 سنتيم في العبار بحال هكايا، غنضرب غير بحال هكا. وهذا الخيط راه كدير ليه صافي، راه كيمشي مع العبار نيشان. شوف بنات، يعني الثوب ديال الخيط غير كتضربي وكتكملي بايدك كيمشي مع العبار نيشان. كما شفتوا بانني حيدت 8 سنتيم. من بعد طويت الثوب ديالي على جوج. ها هي البنات، يعني الحاشية ديال الثوب هي اللي كتجي هنايا، و يعني الفصاله اللي غتكون على التنكيس. هاد البلاصة هذه هي بلاصة التقطاع. شحال من وحده كتقول لي ما كتوريش كيفاش كطوي الثوب. انا كنحاول نوري وكنحاول نشرح لكم فمي زعما كيفاش بالضبط فين هو، كيفاش كنطويه بالضبط. يعني هنا الحاشية ديال الثوب، هنا لتحت الحاشية ديال الثوب، وهاد الجهة اللي كتكون هنا فعندي في الطبلة هنا فهي بلاصة التقطاع. واللي ما كيبغيش يفصل على التنكيس كيجيب 3 متر ديال الثوب. هنا كيف ما شفتوا انا غادي نطوي من بعد ما طويتو على جوج، دابا طويتو على 4، طويت غير واحد 42 سنتيم بحال ما هكا، 42 سنتيم اللي محلولة هي اللي طويتها حتى لهنا، ها هي 42 سنتيم. والجهة المسدوده ديما كتبقى عندي ليه هي باش كنفصل الكميم. هنا البنات انا الكاندوره ديالي فيها القطعة لتحت. هنا القطعة كتقدري ديري من 20 حتى 40 سنتيم على حساب اش، يعني الا بغيتي هي قد ما كانت كبيرة شوية القطعة قد ما كتجي الكاندوره احسن، زوينة احسن. ولكن البنات امتى كتقطعوا 40 سنتيم؟ الا كنتو غديروا ال manche غير بحال هكا غير نصكم، باش يشد لكم هاد البلاصة هادي. يعني نتوما ديما عبروا البلاصة اللي عندكم هنا في الجنب، شوف البنات، يعني هاد البلاصة هادي اللي في الجنب عبروا لكم حتى لاش بغيتو. يعني الا كنتو باغينكم بحال هكا، يعني الا كنتو باغيين هاكم كتعبروا لكم ديالكم، يعني واحد هنا كتزيدوا تهبطوا لتحت، تعاودوا تعبروا العبار الثاني، كتزيدوا عليه عبارة الخياطات. فهمتوا البنات؟ وهذاك الشيء اللي غيبقى لكم هنا لتحت راه هو اللي غيقدر يجيكم في القطعة. يعني غالبا ملي كتكوني باغاها كم غالبا كتجي غير 20 سنتيم كديريها في القطعة التحتانيه. الا كان كما قلت لكم غير نصكم، غير demi-manche ولا نصكم حد هنايا، فهاديك الساعة راه كتقدري كيشيط لك كتقدري ديري حتى 40 سنتيم في القطعة، تحيديها في القطعة. شوف البنات، يعني باش تعرفوا كيفاش غتحيدوا، علاش يعني على حساب باش تحيدوا هاد القطعة التحتانيه. ماشي ضروري غديروا 20 وماشي ضروري 30 وماشي ضروري 40، يعني كيحكم عليكم الكم ديالكم. عبروا لكم هنا واش الكميم ديالكم، العبار اللي نتوما شادين على اي وحده باغيين تخيطوا على واش شاد لكم، يعني العبار ديالها واش مزيان. الا كانت نص كما قلت لكم، الا كانت لكم حاله لحد هنا راه كافيكم ديروا 30 سنتيم 40 سنتيم كافيكم. الا كانت طالبه منكم ديروه كم حتى لحد هنا فديك الساعة راه غير 20 سنتيم. المهم نتوما ديما تاكدوا من العبارات ديالكم عاد قطعوا. انا هنا بحال دابا انا هنا غندير ليها 40 سنتيم في العبار ديالكم، غندير 40 سنتيم يعني بحال جوج الاكمام 40 و 40 هي 80، وغنزيدو عليهم ضروري عبارة الخياطة بحال غنزيد 5 سنتيم هي 85، 45 هي 90 سنتيم. يعني انا غنعبر هنا 90 سنتيم. ها هي فين جاتني، هنا جاتني هنا، يعني الكم ديالي راه كافيني هنايا باش غادي نحيد 40 سنتيم. يعني دابا انا غنحيد 40 سنتيم ديالي ديال القطعة وصافي ونخدم مرتاحة. شوف بنات، هكا غتعرفوا باش ما تقولوش ليا لا ملي حيدتو مثلا غتحيدوا، انا حيدت 40 وتجيو نتوما تحيدوا 40، ياك تحيدوا 40 في القطعة، ياك من بعد ملي تبغيو ديروا لكم ما غيكفاكمش في العبار اللي نتوما بغيتو، الا كنتو باغيين هكم ما غيكفاكمش. داكشي علاش انا شرحت لكم مزيان هاد القضية باش ما تبقاش عندكم هاد المشكل. كتستافدوا من اي فيديو بنات، كنحاول شي نقطة نشرحها لكم اكثر باش تزيدوا تستافدوا منها. صافي هنا غادي نقطع 40 سنتيم ديالي. انا حنحيد هاد القطعة اللي لتحت نحطها مع هذيك القطعة اللي فصلت ديال 8 سنتيم الشريط، ونجي دابا هنا نحط المقاسات ديالي. عندي عبارة الكتف عندي 44، يعني عندي 42، غندير 21 سنتيم، هاي 21 زائد عبارة الخياطة بحال ما هكا، غنهبط ب3 سنتيم، ندير دورة العنق 7 سنتيم، ونهبط هنا ب2 سنتيم. يعني هاد العبار ديال السنتيم راه 2 سنتيم. نجيب ندير التقويره ديالي بحال ما هكا، صافي. هنا غادي نوصل التراسي ديالي. كنحاول نبين الطباشير. هنايا غندير 21 سنتيم زائد عبارة الخياطة، ونجيب التراسي ديالي هنا، يعني نفس العبار ديال الكتف 21، غندير هنا 21، وندور عليها. ناخذ عبارة الصدر عندي فيه 29 سنتيم زائد عبارة الخياطة بحال هكا، غنهبط ب 14 سنتيم، وندير عبارة الحوض، عبارة الحزام 28 29، ندير 27 سنتيم بحال هكا. وغنجي هنا البنات ب 29، يعني من الصدر عاوتاني لتحت باش ندير عبارة الحوض. هنا انا يعني الاخت اللي غنفصل ليها عندها الحوض كبير، يعني اللي عندها الصدر ناقص وعندها الحوض، يعني عندها هنا les hanches خارجين. خاصنا نعرفوا كيفاش نفصلوا هاد صافي. هنا غادي نهبط ب 28 سنتيم وغندير عبارة الحوض، غندير فيه 34 البنات زائد عبارة الخياطة. شوف البنات هنا عندي الحوض واسع بزاف على الصدر، يعني الاخت اللي غنفصل عليها عندها الحوض على الصدر. صافي هنا كنحاول، يعني واخا هنا غادي تجي، يعني غادي تجي الخرجه شوية عيبه، شوف البنات غادي تجي الخرجه هذا، فانا كنحاول هنا ما كنزيد. البنات حيت كنحاول ما ندخلش ديك الدخلة كاملة، يعني ماشي مشكل، يعني ما تجيش évasée من هنا، ما تجيش داخله بزاف في العبار ديال ال évasée من هنا، ولكن خاصني نطلق ليها هنا هاد البلاصة هي المهمة عندنا باش ما يجيهاش مزير، حيت الا جيت دخلت حتى العبار اللي انا حطيت. المهم البنات هاد القياس تاع الحزام اللي الحوض، الحزام البنات ها هو، وانا بحال يعني جبت ال tracé ديالي مقاده وجبت هاد الصدر، يعني ما دخلتهاش لهنا حيت الا دخلتها غتجي كيبان فيها العيب. صافي بحال ما هكايا. هنا غادي نهبط ال tracé ديالي حتى لتحت. من بعد غناخذ عبار الطول، عندي فيه متر 44، مترو 42، فانا خديت 40 سنتيم. هنا بحال غندير مترو وجوج. ملي كتكون القطعة البنات فمن الاحسن دير غير مترو، يعني ديك 2 سنتيم ماشي مشكل. راه القطعة البنات ملي كتكون القطعة لتحت والثوب كيكون خيط، هذيك القطعة وداك الثقل ديال الزيادة ديال الثوب اللي غادي تزاد لتحت كتقل على الثوب وكتزيد تعطيه الطول. هنا ها هو العبار جاني نيشان، يعني جاتني مترو نيشان هنا، يعني عطاتني مترو نيشان زائد عبارة الخياطة، سنتيم ديال الخياطة هي هذه. هنا غنطلع واحد يعني في الجناب، كنطلعوا هنا في الجناب 4 سنتيم صافي. غادي نقطع هنايا البنات، يعني الجنب هنا فين كنطلعوا في الجناب. القطعة التحتانيه كتجي عادية، ولكن هنا اللي فين كنطلعوا ديك الطلعة باش ما يجوناش طايحين لينا الجناب. صافي غنجي نكمل الفصاله ديالي هنا. صافي التراسي ديالي هي هذه، هي هذه. درت 3 سنتيم، ندير التركيز ديالي بهذا الشكل هذا. صافي دابا صوبنا التركيز. هنا غادي يعني الطريقة اللي كنعتمد ديما عند ديال البنات هي هذه. شحال من اخت البنات كتقول لي علاش ما تزيديش الزيادة هنا في الاول عادة. صافي البنات كيف ما شفتوا هذه هي الطراسيه ديالنا، يعني عادية. المهم كنتمنى من الله تبان الطراسيه في الفيديو. انا راه حاولت نبينها ولكن انا وزهري عاوتاني حتى المونتاج عاد كيبان ليا. صافي البنات، يعني هذه هي الطريقة اللي كنخدم بها. ملي كنبغي نزيد الاضافات كنزيد حتى كندير هاد الطراسيه البنات، عاد كنزيد الاضافات. كاين شي بزاف الاخوات اللي قالوا لي علاش ما تزيديش 4 سنتيم هنا، مثلا في الموديل اللي فيه الجياب اللي في تيك توك واللي فيه الجياب، قالوا لي علاش ما تزيديش القطعة هنايا هذيك السنتيمات هنا في الاول زيدي العبار. انا علاش كندير هاد الطريقة البنات؟ حيت مني كنطراسي هاد الطراسيه الاولى، اول حاجة كتسهل عليا، ثاني حاجة كتخليني بانني صافي طراسيت الظهر، فهمتوا؟ حيت كيف ما شفتوا في الخياطات في الفصاله ديالي كتجيني ساهله. صافي كندير الفصاله ديالي، كندير هاد المقاس العادي، ومن بعد كنزيد من بعد هاد الطراسيه هادي راه هي اللي كنقطع عليها الظهر، يعني كنلقى راسي رانا طراسيتها. علاش انا غنزيد هذيك الطراسيه القدام؟ عاد نبدا نعبر عاوتاني من هنا للهيه، وعاد شوية خاصني نعبر عبار ديال الظهر، يعني هكا راه فيها خدمة اكثر. كيقول لي سهل، ولكن لا راه ماشي هي سهل، راه بالعكس هاد الخدمة اللي كنخدم بها انا هي سهل من انك تخدمي تزيدي السنتيمات وتزيدي العبار وعاد شدي الظهر وعاد نقصي منه، او لا خدمي الظهر بوحدو وعاودي طوي الثوب وضربي مع الثوب عاوتاني وزيدي في الضوفه بوحدها. انا هكا كتجيني سهلة البنات، وانتم راه كل واحد بطريقة من طبيعة الحال كتشوفوا هنا وهنا وقناة اخرى وبزاف القنوات، والطريقة اللي كتجيكم سهلة غادي تخدموا بها. صافي هنايا انا هنا عندي ال col، غندير ال col غندير فيه 11 سنتيم بحال هكا، بحال يعني في غنجي هنا للوسط، يعني ما بين ال col ما بين هاد البلاصة وهنا الوسط ديالها غادي نعاود نعبر 7 سنتيم، نفس العبار ديال دوره العنق. هنا كنوصلها بحال ما هكا، وهذه من في كنتم غادا بها بشكل دائري باش كيعطيني ال col جاي بحال في من هنا، يعني مقنت وجاي داير. اولا بغيتو ديروه عير داير، بغيتو اي col عجبكم كديروه في هذا الموديل. انا غادي نخدمو بهذا الموديل هذا اللي عير داير وفيه بحال في من هنا وداير من هنا هكا تراسيت. صافي هنا غادي من هاد ال tracé اللي تراسيت هنا لهنا، الثوب مزوق ما كتبانش ليا فيه ال tracé البنات، ما كتبانش. المهم انا كنحاول ما امكن، وانتم غير ركزوا غتفهموا. هنا غادي ننزل عاوتاني من هنا لهنا 18 سنتيم بحال ما هكا، ها هي جاتني tracé هنا، وهنا غادي نهبط بواحد 14 سنتيم، ها هي هنا. شوف من هنا غادي تجي. صافي هنا البنات، يعني من هاد ال tracé هادي راه غادي نجيب بشكل دائري بحال ما هكا، ونوصل ال tracé لهادي. شوف يعني حتى تما غادا وانا كندور حتى نوصلها لهاد ال tracé. هنا غادي نزيد واحد 4 سنتيم، 5 6 سنتيم، انا غنزيد 6 سنتيم بحال ما هكا. هنا شوف البنات، يعني زدت زيادة ديال الكشكشه، غنديرها غير واحد البليات، غير واحد 4 البليات هنا القدام. هنا عاوتاني حتى هو غادي نزيد 6 سنتيم. صافي. هنا كتحاولوا هاد الدورة هادي كترسموه هنا. هيا كنجي عاوتاني هنا كنطراسي 6 سنتيم هكا، كتسهل عليا الدورة بحال ما هكا، يعني كتجي مقاده من هنا، يعني على حساب الصدر. ها هو الصدر، كتجي مقاده الدورة، كتجي على الشكل هذا. هنا عاوتاني جهة الحزام كنبدا نقص هذا هنا، يعني غنزيد غير 4 سنتيم. هنا 6 سنتيم في الصدر، هنا غادي نبدا نقص باش يتلاقى ليا، غادي نحاول يتلاقى ليا مع الحزام، يعني مع ال tracé ديال الحوض. هاد ال tracé ديال الحوض كتلاقى ليا معاه، يعني كندير هذيك الكشكشه غير هنا. اما الفصاله من هنا كتجي عادية، يعني ما تجيش فيها الكشكشه بزاف. بغيتو تزيدوا فيها الكشكشه فكتزيدوا في العبار كامل. بنات يعني دابا غادي نقطع التقطاع من ال tracé الثانية ماشي من الاول، بحال ما هكا دوره العنق. الكتف تردوا البال، يعني وصلت لهنا ما تكملوش مع الدورة هاد الفصاله الاولى بحال هكا. صافي تمشاركه معكم بحال هاد الموديل يعني غير بالصدايف القدام ماشي بالسلسلة. دابا صافي البنات كيف ما شفتوا مني قطعت بحال ما هكا. دابا هاد ال tracé هادي اللي درت ديال الظهر، يا اما كتحيدوا هاد الفوقانيه هادي كتعاودوا تقطعوها هي الظهر وتلغيو هاد ال tracé اللي درتو في الامام، تعاودوا هاد ال tracé ديال الامام تعاودوا تراسيوه هنايا وتردوا هذا هو الامام، ويا اما تعاودوا تراسيو هاد ال tracé هادي، يعني هادي ديال الظهر تعاودوا تراسيوها في ال tracé التحتانيه. ندير كنقلب على الطباشير، يا اما تراسيو هادي بحال ما هكا. يعني هنا ها نتوما هاد الصدر، نقطة الصدر غنردها هنايا. يعني عندها جوج طرق، هاد الطريقة هادي عندها جوج طرق، يا اما نعاود نطراسي الظهر هنا، يعني هاد الدورة ديال التركيز نعاود نرسمها هنايا. هنا هاد الخرجه ديال الحزام، صافي بحال ما هكا. يعني هاد الوسطانيه هي اللي غادي نردها ظهر، وهذيك الفوقانيه اللي طراسيت فيها الدوف، طراسيت فيها الامام هي اللي غادي نخليها في الدوف بحال ما هكا. يعني خديت غير الوسطانيه البنات، هذه التحتانيه هي حيدتها. دابا الظهر ديالنا ما فيهش القطعة، نحيدو نديرو تا هو مع القطعات اللي دازو، وناخذ دابا هذه بحال ما هكا. هنا صافي غادي نقطع العنق ديالي، دوره العنق شي كيفاش كيجي. من بعد غادي نقطع تراسيت هنا، شفتوا صافي بحال ما هكا. يعني دابا ولا هذا هو الامام. غادي ندخل واحد سنتيم هنا في الامام، يعني الكتف ما كنقيسوش حيت هاد السنتيم اللي غادي تنقص لينا هنا في الملاقيه صافي راه كيتنقص لينا من الكتف. البنات وديما ملي كنبغيو نلاقيو هاد التلاقيات كنحاولوا ما كناكلوش بزاف، يعني ما كنشدوش بزاف غير ال surjet ال bordage، يعني كنشدو من جهة ال bordage. من بعد كناخذوا هاد الضوبه هادي وكنقسمها على النص بحال هكا، يعني تشدوه مزيان. بحال هكا انا قسمتها على جوج. صافي دابا غادي نحيد داكشي في الجنب وناخذ هنايا نفصل الكميم ديالي. صافي البنات غناخذ هاد القطعة اللي بقات ليا، غنحاول ناخذ منها قبل ما نبدا ناخذ منها اشرطه اللي غادي نديرهم تما بليات في الكم. ناخذ من هاد الجهة اللي عريضة، نحاول ناخذ جوج الاشرطة هكذا. غادي نبقى باش ندير بليات في الكميم. البنات هادو غنحتاجهم نديرهم pliات في الكميم. وهنا الثوب اللي بقى ليا راه طويتو على جوج بحال ما هكا، يعني هاد البلاصة هي مسدودة كانت محلولة بحال ما هكا، طويتها على 4 دابا. الجهة المسدوده هي هذه. كنجي البنات كنبعد هنا، يعني كنبعد بواحد المسافة وندير 10 سنتيم بحال ما هكا. ناخذ عبار التركيز عندي فيه 29 سنتيم، ها هو هنا. يعني هذا الخط هذا كنحاولوا نكبروا بحال ما هكا، الخط اللي كندير 10 سنتيم كتحاولي ديري خط طويل وكتشوفي عليه فين جاتك 29 سنتيم بحال ما هكا. كنتراسي هكا النصف ديالو هي 14.5، قسمو على 4 عاوتاني، قسمها على 4. هنا غنطلع بواحد السنتيم وعلى هاد الشطه هادي غنهبط واحد السنتيم بشكل دائري. كنديرو الدورة وكنهبط عاوتاني هنا بشكل دائري. انا الثوب مزوق ما كيعاونيش في ال tracé البنات. المهم الكمايم ديما كتخدموهم ماشي اول مرة، هنا غير كنحاول نطبقو صافي. هنا غندير 20 سنتيم وغادي نعبر العبار ديالكم، بغيت فيه 40 سنتيم زائد عبارة الخياطة هي هذه، وغندير 16 سنتيم في عبارة في دوره الكم. صافي هنا وصلت ال tracé ديالي وغادي نقطع. صافي هادو هما الكمايم. صافي هنا بقى ليا غادي نفصل غير ال doublure ديال الامام وال doublure ديال الخلف. البنات ال doublure ديال الخلف.